وقت الجمهورية وين يدخل؟ باب الحولة هذه؟ بالله الباب راه نتاع كانت دايرة قداش هذيك. زوج راه فيها زوج. هذا رانا في دوار سي بوعزة. الماء هنايا ال château، الماء راه يضيع للواد، وحنا 15 يوم ما شربناش الماء. مشينا les payeurs هضرنا معاهم ما جاوش عندنا كاع، ما شافوناش المشكلة تاع الماء هذه والماء كاين. وطلعنا عند المدير هضرنا مع المدير، جا قالنا نجي عندكم وما جاش عندنا، ما شافش هذه المشكلة تاعنا. والخدام ما يجيش عندنا كاع، حنا عينا معاه وما يجيش خدام. مشينا حتى المسؤول تاعه وما ما يجيش الخدام، يجي مانيش عارف هذا الخدام، مانيش عارف دايرتها الدولة يبيع البزنس لروحه ولا مانيش عارف. يا وحنا ضايعين بالعطش هنايا، هذه 15 يوم ما شربناش الماء، والمسؤولين يجيو يشوفوا الماء تاع ولاد سي بوعزة هذا وين راه يضيع. نطلب منهم يجيو يشوفوا. هذيك الماء وين راه يضيع؟ يضيع برا في الواد، برا في الواد، وحنا بالعطش. والله 15 يوم ما شربناش الماء، ما طلعوناش الماء، ها وين راه يضيع؟ مانيش عارف. اي ما بقيناش باش نشربوا في كروشنا نشربوا، ما كاش الماء. حتى رانا نشريو اللاكيات باش نشربوا الماء، 120,000 للاكي يجيبوه وحنا نخلصوا الماء. حنا الدولة كاع ما تسناش الماء، يوم الماء هنا يضيع والمسؤولين تاع la payeur مانيش عارف ما بغاوش يجيو.